يصير لو لا؟ السلام عليكم. قبل شوية وقفت ويا نبأ وطلعت قصير يمها، وهسه راح اطلع قصير كلش وياكم. ليش هيجي؟ راح ابقى واقف. مساء الخير. مساء النور. مساء الخير. مساء النور. رمضان كريم. رمضان كريم علينا وعليكم. شلونك اخوي؟ حبيب قلبي، اهلا وسهلا. رمضان كريم. الله اكبر. شلونك؟ مو زينة. مساء الخير. اهلا وسهلا. شلون رمضان وياكم؟ عال عال. حلو؟ الحمد لله. اجواء رمضانية حلوة؟ كلش حلوة. هسه انتم تقريبا خمس بنات وشاب وياكم، منو الام مال هاي القعدة؟ كنا. كلكم امهات القعدة؟ كنا عوائل سعيده. عائلتين لو عائلة واحدة؟ لا، عائلتين. عائلتين، يعني نقول اليمنى عائلة واليسرى عائلة؟ لا، احنا منا عائلة. انت مشتركة بين عائلتين، عامل مشترك. احنا ثانية عائلة. هاي العائلة ايش فطرت؟ وهاي العائلة ايش راح تتسحر؟ احنا فطرنا. ايش فطرتوا؟ الحمد لله والشكر، خير من الله، فطرنا يعني شوربة. صار لي يمكن اسبوع شوربة. اصور، كلها تقول لي الحمد لله والشكر، اريد اعرف هاي الاكلة شنو هي؟ شوربه، كفته بطاطا، تساعدوني خاف نسيت شيء. مقبله. وبيتنجانيه، وسويت شوربة تركيه اني. شو سويت؟ شوربة تركيه. حتى تقولون هي سوت يعني. انا شاركت اليوم بالشوربه ونص المقبلات. وانت غسلتي المواعين. لا، سويت المقبلات. وانت اكلت. انا ايش ما سويت؟ اكلت. بس اكلتيه. خلينا نشوف السحور شنو هسه، شنو السحور؟ هو نفسه مال الفطور. راح يبقى، يعني راح تسحرون من البقى من الفطور؟ إيه. احسن يعني حتى ما نبذر، مو؟ لا، مو تبذير، مو يبقى هواية فهو نودي يعني. ايش تسوون هواي؟ شنو هالتبذير هذا؟ مو احنا هواية. ما اطيل عليكم وبقعدتكم، احنا برنامج هاش جولد العراقية الرياضية، عندنا سؤال رياضي راح تاخذون جائزة بيه اذا تحزروه، وراح احاول اساعدكم. جاهزين؟ زين، مخرجنا، عندنا عائلتين، ناخذهم كل واحد على حده لو سويه؟ كل واحد على حده، هاي من مدير برامجتكم. زين، نبدي بالعائلة ام منو؟ ام احمد. عائلة ام احمد. ام احمد، راح اسالك سؤال يقول دوري عراقي تردين محلي لو عالمي؟ مهند، احمد، انت احمد؟ انا سرمد. سرمد، احمد وين لاعب؟ هذا موجود، سافر. راح يساعدكم سرمد. سرمد، اي. نبدي محلي لو عالمي؟ شو تحبون؟ عالمي، انت ردتها، انا ما علي. زين، خلينا نبدي بالسؤال، سؤال عالمي مثل ما اختار سرمد، okay؟ اخر فريق اخذ الدوري الانجليزي شنو اسمه؟ اخر فريق اخذ الدوري الانجليزي؟ العامل المشترك يصير تنضم لهم أربعة. هسه تو الأجوبة يمكم راح تكون، راح أعطيكم ثلاث خيارات: مانشستر يونايتد، مانشستر سيتي، ليستر سيتي. يونايتد، يونايتد. سيتي، مانشستر سيتي. سيتي. مانشستر سيتي، راح أشيل لكم مانشستر سيتي من الأجوبة. هاي مو قشر، ما يصير اتصل بصديق. اتصلوا بصديق يصير. ما اعرف والله، اسال الشباب. ما اعرف. يصير تتصلون بصديق. اصير اتصل بصديق؟ اتصل بصديق. سرمد راح يتصل بصديقه، اخوك لو صديقك؟ ابن خالته، راح يتصل بابن خالته، راح يعطيه الجواب. سؤالنا كان هو منو اخر فريق بالدوري الانجليزي احرز اللقب؟ خيارات كانت مانشستر سيتي، مانشستر يونايتد، ليستر سيتي. رفعت لهم مانشستر سيتي، يجوز تخسريهم. خلينا نشوف الجواب ويا منو، شنو اسمه؟ انمار، انمار. انمار. ننتظر الجواب. هنا سرمد راح يتصل بصديقه حتى يساعده. فريق اخذ كاس شو اسمه، الدوري الانجليزي. اعطيني، خل احكي. منو اخذ اخر واحد اخذ الدوري الانجليزي؟ ها؟ ليستر سيتي. okay، بس اعطيني انمار. انمار، مساء الخير، رمضان كريم عليك. احنا قناة العراقية الرياضيه، برنامج هاش جول، سالنا صديقك سرمد على سؤال اللي هو اخر فريق احرز لقب الدوري الانجليزي، اعطيته ثلاث خيارات: مانشستر يونايتد، مانشستر سيتي، ليستر سيتي. جوابك شنو راح يكون؟ هو راد مساعدتك. ليستر سيتي. ليستر سيتي، ثبت يعني متورطة؟ ثبت. ثبت، شكرا لك انمار. اسيا، زين، تثبتون؟ ثبت، ثبت. okay، جوابهم كان ليستر سيتي. انمار ورطهم لو لا؟ لا عمي، انمار فوزهم والجواب صحيح. الجواب صحيح، وهاي الجائزة مقدمه من مركز Beauty House للليزر والتجميل، ترحون عليه وان شاء الله راح يقومون لكم بالواجب. نبدي بالعائلة الثانيه. خلينا نشوف العائلة الثانيه، عائلة ام منو؟ ام انمار. ام انمار اتصلنا بيها، لازم تتصلون بغير واحد، ما يصير انمار نفسه. okay؟ okay. ام انمار جاهز؟ العامل المشترك وياهم. نبدي دوري محلي لو عالمي؟ محلي محلي. محلي. سؤالنا بالدوري المحلي سؤال سهل كلش، هو يونس محمود، ماكو واحد ما يعرفه. اخر فريق لعب له يونس محمود بالدوري العراقي منو؟ الطلبة يمكن. الطلبه. انا ما اعرف والله، ما عندي ابد محلي، انا ما عندي شيء. اعطيكم خيارات: الزوراء، القوة الجوية، الطلبة. بس اخر لعبه منو لعب بيها؟ تتصلون بكيفكم. احذف لكم، راح احذف الزوراء، بقى الطلبة والقوة الجوية. الفريق اللي يمثله يونس محمود يلبس ازرق، بس هم الطلبة والجوية يلبسون ازرق اثنينهم. قوة الجوية يلبسون ازرق همينة، والعراقية الرياضية تلبس ازرق. يعني شلون خابر على انوار؟ اتصلوا براحتكم. النهار كله مقابل يعني تلفزيون على المباراة وقاعد. اليوم سلمى تخلص رصيده على مودكم. ها من هيك لا سلمى يتصل. سؤالنا الثاني كان هو اخر فريق مثله الكابتن يونس محمود، هو فريق الحالي. فاتصلوا بانمار نفسه راح يجاوبهم. خلينا نشوف جواب انمار شنو. خلينا نحكي ويا انمار. انمار تعبناك. شلونك، شو اخبارك؟ هذا يوم جديد باعتبار هسه. انمار سؤالي، العائلة ام انمار اللي هي امك يعني، يونس محمود اخر فريق مثله بالدوري العراقي واللي هو حاليا يلعب وياه، الطلبة والزوراء القوة الجوية. حذفنا الزوراء، بقى القوة الجوية والطلبة، انت شو تقول؟ تثبت؟ اقول لك انت قبل شوي فوزتهم، خاف هسه تخسرهم. okay يا انمار، شكرا جزيلا لك. تابعين طوبة. المنتخب العراقي من يقول شو يسوون؟ جول. جول. الجواب صح، ويونس محمود لعب للطلبة وحاليا هو يلعب للطلبه، وهاي جائزة مقدمه من مركز Beauty House للليزر والتجميل. شكرا جزيلا لكم، ويا رب هاي اللمة كل يوم برمضان. عود عليه بالخير وبالامان وبالاستقرار والفوز ان شاء الله دائما. ان شاء الله يا رب. منصور دائما الشعب العراقي ان شاء الله. ان شاء الله. يقولون دعاء الامهات مستجاب دائما. هسه دعت لنا، اريد ام انمار تدعينا. والله شو اقول لك، يعني كل سنة ان شاء الله وكل عام عليكم يعود رمضان بالخير وبالسلامه علينا وعلى العراقيين وعلى القناة الرياضية ان شاء الله. شكرا جزيلا لكم، ورمضان كريم عليكم والسهره سعيدة ان شاء الله، واسف لازعاجكم. مع السلامه، شكرا جزيلا.